تحالف المغرب مع أكبر دولة إسلامية من حيث المساحة يعزز من نفوذ المغرب في العالم الإسلامي، خاصة بعد إلغاء التأشيرة بين المغرب وكازاخستان موضوع هذه الحلقة واعترافها بمغربية الصحراء. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. عبرت كازاخستان على لسان نائب رئيس الوزراء وزير خارجيتها مراد نورتيلو عن دعمها للوحدة الترابية للمغرب، هذا الأخير الذي اعتبر في بيان مشترك تلا اجتماعه بوزير الشؤون الخارجية والتعاون الأفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج السيد ناصر بوريتا قبل 3 أسابيع بالرباط، أن مقترح الحكم الذاتي الذي تقدم به المغرب أساس جاد وذو مصداقية للتوصل إلى حل سياسي للنزاع. وتم بعدها إلغاء التأشيرة بين البلدين لتسهيل التواصل بين الشعبين ودعم العلاقات التجارية والعسكرية بين البلدين. وبناء عليه، ما هي معالم الاتفاقات الأخيرة بين المغرب وأكبر بلد إسلامي في العالم من حيث المساحة؟ ولماذا تعتبر كازاخستان دولة رئيسية في العالم رغم حضورها الإعلامي الخافت في الدول العربية؟ ولماذا توجه المغرب إلى كازاخستان في هذا التوقيت بالذات؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الضغط على زر الإعجاب حتى أعرف عددكم. ونعود لموضوع حلقتنا، فبخصوص قضية الصحراء، أكد نورتيلو الذي يعد أول وزير خارجية من كازاخستان يزور المملكة منذ إقامة العلاقات الدبلوماسية بين البلدين سنة 1992 أن بلاده تقدر عاليا الجهود التي يبذلها الأمين العام للأمم المتحدة ومبعوثه الشخصي للصحراء وفقا للمعايير المحددة في قرارات مجلس الأمن ذات الصلة بقضية الصحراء المغربية. وتابع أن جمهورية كازاخستان تدعم سيادة المملكة المغربية ووحدة أراضيها، وترحب في هذا الصدد بمخطط الحكم الذاتي الذي تقدم به المغرب كأساس جدي وذو مصداقية للتواصل من خلال المفاوضات إلى حل سياسي لقضية الصحراء. يأتي هذا الاعتراف من كازاخستان الذي أسميها بعملاق الدول الإسلامية النائم، لأن هذه الدولة تبلغ مساحتها 2,725,000 كيلومتر، وبهذا تكون أكبر من الدول ذات الغالبية المسلمة في العالم، أي أنها أكبر مثلا من تركيا ب3 أضعاف وأزيد. وهذه المساحة الشاسعة جعلتها تتبوأ مراكز متقدمة في عدة قطاعات، فهي 9 أكبر مصدر للقمح في العالم لأن أغلب أراضيها خصبة، وهي 9 أكبر مصدر للنفط في العالم، وتمتلك ثروات معدنية ضخمة، حيث يتجاوز احتياطي اليورانيوم فيها أكثر من 42% من احتياطات العالم، وهو ما يقارب من نصف احتياطي العالم من اليورانيوم، وهو موجود في هذه الدولة فقط، بالإضافة إلى احتياطات ضخمة من الحديد والذهب والنحاس والكبريت وعدة معادن أخرى. وعلى ذكر الكبريت، المغرب أكبر مستورد في العالم للكبريت من دولة كازاخستان، لأنه يستعمل هذا المعدن في تحويل الفوسفات المغربي إلى منتجات صناعية، لأن الكبريت الكازاخي لديه خصائص مهمة. كل هذه الثروات الضخمة مع عدد سكان قليل يقدر ب20 مليون نسمة جعل كازاخستان أكبر اقتصاد في دول وسط آسيا، حيث يمثل حجم اقتصاد كازاخستان حوالي 60% من مجموع اقتصادات كل دول وسط آسيا. بالتالي لدينا دولة عملاقة بكل المقاييس، ولكن للأسف هي غير معروفة لأغلب العرب، رغم أنها من الدول الناطقة بالتركية وذات غالبية مسلمة، ولكن احتلالها من طرف الاتحاد السوفيتي وتوطين الروس خاصة في شمال البلاد جعل فيها تنوع عرقي وديني. حتى الحروف المستعملة في اللغة الكازاخية أو التركية كما يحلو تسميتها تم تغييرها من الحروف العربية إلى حروف روسية، وإلى الآن تعتبر هذه الدولة خاضعة للنفوذ الروسي، خاصة بعد تحرك القوات الروسية فيها مؤخرا لتأمين رئيس البلاد بعد محاولة تنحيته من منصبه من قبل الشعب. والآن الأتراك يحلمون بعودة هذه الدولة إلى نادي الدول الناطقة باللغة التركية
في وسط آسيا وإعادة أمجاد الإمبراطورية التركية المسلمة. إضافة إلى هذه المقومات، الدولة تمتلك أيضا استراتيجية للصين، لأن طريق الحرير يمر عبر أراضيها، وهذا جعل من كازاخستان كنز جيو استراتيجي للصين وروسيا وتركيا وكل دول آسيا الوسطى. والمغرب أيضا هو مستفيد، وسأشرح هذا بشكل مفصل فيما بعد، حيث أشاد وزير الخارجية الكازاخي بالمبادرة الأطلسية التي أطلقها الملك محمد السادس لضمان ولوج دول الساحل إلى المحيط الأطلسي، وكذلك مبادرة الدول الإفريقية الأطلسية من أجل تعزيز السلام والاستقرار والازدهار المشترك في منطقة المحيط الأطلسي الإفريقي. كما رحب بالمشروع الاستراتيجي الطموح لخط أنابيب الغاز الإفريقي الأطلسي، معترفا بمساهمته في تنمية البلدان الإفريقية ورفاهية شعوبها. وبخصوص التعاون الاقتصادي، أعرب الوزيران عن ارتياحهما للنمو القوي الذي تعرفه العلاقات التجارية والاقتصادية، حيث نمت المبادلات التجارية بين البلدين بأكثر من 70% في خلال 3 سنوات لتتجاوز 270 مليون دولار. صحيح يبدو أن الرقم غير ضخم، ولكن يجب أن نعلم أن هذا يعتبر رقما محترم بالنظر، لأن كازاخستان دولة حبيسة عن البحار المفتوحة وتبعد عن المغرب أكثر من 6300 كيلومتر. وتعهد الوزيران باستكشاف فرص جديدة لتوسيع التعاون الاقتصادي من خلال تسهيل زيادة وصول السلع والخدمات من كلا البلدين إلى الأسواق وتعزيز التعاون بين مجتمعات الأعمال. وفي هذا الصدد أكد الوزيران على أهمية الاستفادة من موقع كل منهما في منطقتي شمال إفريقيا وآسيا الوسطى، وتطلعهما إلى إنشاء مجلس أعمال بين البلدين في أقرب وقت ممكن. وأكد وزير الخارجية المغربي ونظيره الكازاخي على أهمية توسيع مجالات التعاون لتشمل قطاعات مثل الهيدروكربونات والغاز والطاقة المتجددة والتعدين والجيولوجيا وغيرها من القطاعات، خاصة النقل واللوجستيات. وفي هذا السياق رحب الوزيران بالتوقيع المرتقب على مذكرة التفاهم في مجال الجيولوجيا بين الحكومتين. ومن الأمور اللافتة للانتباه خلال هذا اللقاء تفاهم الوزيرين على استكشاف إمكانيات إنشاء قطب للقمح في المملكة المغربية بهدف تسهيل عبور صادرات القمح الكازاخستاني إلى الدول الأفريقية، كما أعرب عن رغبتهما في تعزيز التعاون والتجارة وتبادل الخبرات الفنية والممارسات الفضلة في مجال الزراعة والأمن الغذائي، ما يعني أن المغرب سيصبح موزعا أساسيا للقمح الكازاخستاني في غرب إفريقيا، وبهذا يحقق المغرب اكتفاءه الذاتي في مرتبة أولى من هذه المادة الاستراتيجية، ويساهم في توسيع نقاط بيع القمح الكازاخستاني في العالم، ويصبح متحكما أساسيا في الأمن الغذائي لعدة دول إفريقية. وبهذا يتم تحقيق معادلة ربح، فالمغرب سيستفيد بوصفه بلد ترانزيت، ومداخيل كازاخستان سترتفع من بيع القمح، والدول الأفريقية ستحصل على احتياجاتها من هذه المادة. وكذلك اتفاق بوريتا ووزير خارجية كازاخستان في الشروع في مفاوضات بين هيئات النقل في كلا البلدين لتسريع فرص استخدام وتعزيز قدرات الموانئ في المغرب وطرق النقل الدولية العابرة لبحر قزوين في مواجهة التحديات اللوجستية بين المنطقتين. بالتالي قد نرى في الأيام القليلة القادمة صوامع لتخزين الحبوب الكازاخستانية تنتصب في موانئ مثل ميناء طنجة أو حتى ميناء الناظور، أو حتى موانئ أخرى بصدد البناء مثل الموانئ التي يتم بناؤها في جنوب المملكة المغربية الآن. ومن هذا المنطلق رحب الوزيران بالدخول المرتقب لاتفاقية الإعفاء من تأشيرة الدخول لحاملي جوازات السفر الوطنية التي وقعها الطرفان على هامش الدورة 79 للجمعية العامة للأمم المتحدة في نيويورك في 26 شتنبر 2024 حيز التنفيذ يوم 19 مارس 2025. فخلال زيارة نائب رئيس الوزراء
وزير الشؤون الخارجية لجمهورية كازاخستان مراد نور تيليو للمغرب بدعوة من وزير الشؤون الخارجية والتعاون الأفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج ناصر بوريتا، أشاد الوزيران بدخول اتفاقية الإعفاء من التأشيرة لحاملي جوازات السفر الوطنية حيز التنفيذ يوم 19 مارس الحالي. يشار إلى أنه تم التوقيع على هذه الاتفاقية من قبل الوزيران على هامش الدورة 79 للجمعية العامة للأمم المتحدة بنيويورك في 26 شتنبر الماضي، وتم إعلان دعم كازاخستان بمقترح الحكم الذاتي في الصحراء. كما اتفقت كازاخستان مع المغرب مثل ما سبق وذكرنا على إنشاء قطب للقمح وربط موانئها بطريق بحر قزوين. ومنذ أن صارت كازاخستان مستقلة عن الاتحاد السوفيتي في 1991 جذبت استثمارات أجنبية بلغت قيمتها مئات المليارات من الدولارات. فمن الناحية الاستراتيجية تربط كازاخستان الأسواق الكبيرة سريعة النمو مثل الصين ودول جنوب آسيا بأسواق روسيا وأوروبا عبر طريق برية وكذلك طرق سكك حديدية ومينائها على بحر قزوين. ويصف هذا البلد نفسه بأنه ملتقى مشروع التجارة الصيني الضخم المعروف بالحزام والطريق. ولعلمكم تعتبر هذه الدولة تاسع أكبر مصدر للنفط في العالم، إذ أنتجت حوالي 85 مليون طن سنويا، وهي 10 أكبر منتج للفحم، وهي أيضا ثاني أكبر منجم في العالم لتعدين عملة البيتكوين المشفرة بعد الولايات المتحدة. وعلى الرغم من أن كازاخستان تتصدر جمهوريات آسيا الوسطى فيما يتعلق بأعلى دخل للفرد، فإن نصف سكانها يعيشون في مجتمعات ريفية وغالبا ما تكون معزولة وتعاني من ضعف فرص الحصول على الخدمات العامة لأنها دولة شاسعة المساحة جدا. وفي حين أن الموارد الطبيعية الهائلة للبلاد جعلت نخبة صغيرة فاحشة الثراء، يشعر الكثيرون من العامة في كازاخستان بأنهم مهملون نسبيا خاصة من الحكومة. ويقترب معدل التضخم السنوي من 9%، وهو أعلى معدل منذ أكثر من 5 سنوات، مما دفع البنك المركزي إلى رفع أسعار الفائدة إلى 9.75%، ولكن انخفضت الآن. وللأمانة تعززت العلاقات المغربية الكازاخستانية بشكل كبير بعد استقبال النعم ميارة رئيس مجلس المستشارين في 28 يوليو 2023 بمقر المجلس بالرباط سفيرة جمهورية كازاخستان لدى المغرب سوليكول سيلوكيزي، وعبرت عن سعادتها ومتانة العلاقات بين الدولتين، مشيرة في هذا السياق إلى أن افتتاح سفارة كازاخستان بالرباط في 30 من دجنبر عام 2020 يشكل ثمرة لهذا المسار المتميز في العلاقات مع الرباط، بعد أن فتحت المملكة المغربية سفارتها في هذه الدولة التركية سنة 2016. وفي آخر زيارة لنائب الوزير الأول وزير خارجية كازاخستان، هنأ المغرب على تنظيم المرتقب بمراكش خلال الفترة من 24 إلى 27 نوفمبر 2025 للدورة 93 للجمعية العامة للإنتربول، وأكد على ضرورة التنسيق الأمني بين البلدين. وعلى الصعيد الديني أكد الوزيران على أهمية تعزيز التعاون بين المؤسسات الإسلامية بالبلدين واعتبارهما عضوين بمنظمة التعاون الإسلامي. كما شدد المسؤولان على أهمية تعزيز الروابط الثقافية والحضارية بين البلدين اللذين يتوفران على تاريخ عريق ويتقاسمان العديد من الروابط الدينية والثقافية، مع إمكانية فتح خط طيران مباشر بين الرباط وأستانا العاصمة الكازاخستانية في إطار رفع التبادل التجاري وزيادة عدد السياح الكازاخستانيين الذين لديهم مستوى دخل فردي يتجاوز ضعفي الدخل الفردي للمواطن المغربي. ومع إلغاء التأشيرات بين البلدين، من المؤكد أن هذا سيرفع عدد المهاجرين المغاربة لهذا البلد الذي يعتبر بلد الفرص، خاصة في مجال الزراعة والتعدين وحتى في مجال السياحة. من المرجح أن نرى في السنوات القادمة انتشار عدة شركات مغربية لبناء محطات للطاقة الشمسية في جنوب كازاخستان، المشمس
نسبيا، بينما قد نرى عدة شركات كازاخستانية تعمل في المغرب في مجال التنقيب عن النفط والمحروقات، لأن كازاخستان متقدمة في هذا المجال. وقبل 3 أشهر احتضن مقر وزارة العدل حفل توقيع 3 اتفاقيات محورية في المجال الجنائي، وذلك في إطار توطيد علاقات الشراكة الاستراتيجية بين المملكة المغربية وجمهورية كازاخستان، وتعزيز التعاون الثنائي في المجال القانوني والقضائي. وأوضحت وزارة العدل في بلاغ لها أن حفل توقيع الاتفاقيات ترأسه عبد اللطيف وهبي وزير العدل سيلوف المدعي العام الكازاخستاني بحضور مسؤولين رفيعي المستوى من كلا البلدين. وأشار البلاغ إلى أن الاتفاقية الأولى تتمثل في اتفاقية المساعدة القضائية في الميدان الجنائي التي تهدف إلى تعزيز التنسيق في مجالات التحقيق والتحري وجمع الأدلة، ما يساهم في رفع كفاءة التعاون القضائي بين البلدين. كما تسعى كازاخستان إلى الاستفادة من التجربة المغربية في صناعة السيارات والاستفادة أيضا من العلماء المغاربة. وفي هذا السياق حظى العالم المغربي رشيد اليازمي مخترع بطارية الليثيوم القابلة للشحن مؤخرا بتكريم من دولة كازاخستان، حيث كرمت جامعة نزار باييف نور سلطان في العاصمة الكازاخستانية العالم المغربي مع منحه لقب أستاذ زائر متميز. وفاقت عدد براءات الاختراع التي حصل عليها هذا العالم المغربي 60 براءة اختراع، من أبرزها شريحة ذكية يمكنها شحن بطارية الليثيوم في أقل من 10 دقائق وتقليل مخاطر السخونة المفرطة التي تؤدي أحيانا إلى انفجار البطارية. لهذا من الوارد جدا أن تساعد المملكة المغربية دولة كازاخستان على تنصيب صناعة متقدمة في مجال السيارات عبر تقديم الدعم التقني والعلمي وتقديم تجربتها في هذا المجال، خاصة في ظل توفر الموارد المالية اللازمة في هذه الدولة الآسيوية الضخمة. وتعتبر دولة كازاخستان دولة علمانية مثل أغلب دول العالم الإسلامي، لأن هذا محظور على دولنا. لذا نجد أن أغلب دولنا فيها بنوك تعمل بالربا وتسمح ببيع المشروبات الكحولية، حتى العقوبات لا يتم تطبيق الحدود المذكورة في القرآن. بالتالي حينما نقول دول مسلمة نحن لا نعني أنها تطبق الشريعة الإسلامية، بل نسبة إلى شعوبها التي تقول أن دينها هو الإسلام. وفي هذا السياق قامت دولة كازاخستان بإلغاء عقوبة الإعدام واعتماد عقوبة الحبس المؤبد. بالتالي زيارة الوفد الرسمي البرلماني الكازاخستاني وخاصة وزيري الخارجية والعدل الكازاخيين دليل على رغبة دولة كازاخستان في بناء علاقات جديدة مع عدة دول بعيدة عنها جغرافيا، والمغرب يريد هذا أيضا لأنه يبحث عن تنويع شراكاته خارج أوروبا. ويبدو أن دولة كازاخستان تحظى بأهمية ملكية خاصة، لأن مغرب اليوم لاحظنا أنه يتحرك بشكل أكثر نشاطا داخل العالم الإسلامي وهو عائد بقوة. بالتالي أعزائي المشاهدين، وقوف دولة كازاخستان مع مقترح مغربية الصحراء دليل واضح على رغبة في التقرب من المغرب، ودليل آخر على رغبة في الابتعاد عن الدول التي تدعم مقترح الانفصال عن المغرب. بالتالي كل أعداء المملكة ينظرون الآن إلى دولة كازاخستان بشكل مختلف، وهم ينظرون إليها الآن بأنها دولة يمكن أن تكون دولة عدوة لهم لأنها لا توافقهم نفس الرأي. وأنتم تعرفون من هي الدول التي تريد تقسيم المغرب إلى دولتين، وبالتالي وقوف أو تحالف المغرب مع كازاخستان هو خطوة مهمة لتدعيم المكانة المغربية في العالم الإسلامي وعلى الساحة الدولية عموما، وهو رسالة واضحة أيضا لكل الدول التي لا تدعم مقترح مغربية الصحراء وتعلن العداء الصريح للوحدة الترابية للمملكة المغربية. فلو وجدنا بعض الدول التي تقف على الحياد فيمكن أن نرى لها عذرا، رغم أنه لا يوجد أعذار كثيرة. ولكن الدول التي لا تزال تقول أنه يجب أن يتم تقسيم المغرب ويجب بزوغ دولة جديدة في المنطقة المغاربية وتصبح 6 دول بدل أن تكون 5 دول، فهذا لا يصب في مشروعنا
لتوحيد دولنا، لأننا بالنهاية نعتبر أنفسنا شعب مغاربي واحد من ليبيا حتى موريتانيا، ولا يوجد فرق لا في ملامحنا ولا في عاداتنا وتقاليدنا ولا الشيء الكثير، وأغلب ما يوحدنا أكثر مما يفرقنا. لهذا اعتراف دولة من خارج المنطقة المغاربية بمغربية الصحراء هو أمر مهم، وكنت أتمنى أن تسير الدول المغاربية على نهج كازاخستان وننهي هذه المشكلة التي استمرت لعقود. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة، وإذا وصلت عزيزي المشاهد إلى هذا المستوى فأنا أشكرك لأنك من المشاهدين المميزين لهذه القناة. كان معكم حمدي القروي، وأراكم إن شاء الله في الحلقة القادمة من برنامجكم عرب شو.